السلام عليكم. دونك هذا فيديو جديد على ليكزامان دو باساج 2011 كما كتشوفوا هنا. فاريونت 3 1. دونك كانوا 6 لي فاريونت بشحال هادي. دونك هاد ليكزامان دو باساج علاش بغيت نديرو لكم هنايا باسكو عجبني انه فيه ليغيطاج كما هنايا كاين ليغيطاج لا كلاس اورديناتور مع لا كلاس ايكيبمون مع لا كلاس طابل، وكاين عندنا هنا لي ليست لا كلاس بيرو. زيادة على ذلك هنا لتحت في ليفينيمونسيال كاينه لا بارتي ديال الفورمولير سيتادير لي بوطون اللي حنا عارفينهم، و لا بارتي التحتانيه اللي فيها الجي تيبل. دونك كاين حتى الجي تيبل هنايا لي غري دو دوني لي غري دو برودوي. دونك هنايا غنشوفو دونك نتيليشارجيو لو فيشي باش لا سيليكسيون تولي افيكاس. دونك نحلو الفيشي عاوتاني. دونك هنايا لا سيليكسيون باش تشوفو معايا بارتي سيليكسيوني. اوكي دونك هنا تو سامبلومون غادي نبداو الخدمه لا اورينتي اوبجي. بالنسبه ليفينيمونسيال غادي نصيفط عليكم مي ليفينيمونسيال خصني نطراسي الانترفاس كما كتعرفوا كيتاخد وقت. دونك غنحاول نطراسي الانترفاس من بعد. دونك هنا كاين دو بارتي في ليكزامان، بارتي بي او او و بارتي ايفينيمونسيال. دونك ما تخافوش لا بارتي ايفينيمونسيال غادي نديرها حتى هي وغنصيفط عليكم. نبداو بلا بارتي بي او نقراو. L'objectif de cette application est de gérer l'inventaire par un suivi des flux d'équipements, création, modification, sortie et générer des équipements durant leur durée de vie antérieure. Donc, on a gérer les équipements, dire le bureau, donc et disponibilité prêt et fil multiple. Donc, la disponibilité du équipement, يعني مثلا l'équipement إلا جهرس كنقيد أنه ما بقاش صالح. l'équipement إلا سلفتو كنقيد أني سلفتو بري زعما هنا عناو بها أنه واجد. utilisation multiple. Donc l'équipement اللي كنبغي نخدمو به بزاف ديال عباد الله كندير utilisation multiple اكسيتيرا. دونك هنايا ما غنديرش لا كلاس ابستريت حيت انا ما عنديش علاقه بلا كلاس ابستريت. قال لك كري اون كلاس ابستريت ايكيبمون. نو انا ما غنديرش لا كلاس ابستريت تو سامبلومون. علاش؟ حيت لا كلاس ابستريت فوقاش انا كنديرها فاش تكون عندي اون ميثود ابستريت. يعني شنو هي ميثود ابستريت؟ هي ما يمكنليش نديفينيها وسط لا كلاس، ما عندها حتى معنى. كيما عاقلين لا كلاس فيغور ما يمكنليش هي كاينه كل شكل هندسي عنده مساحه، ولكن لا ميثود اللي كتحسب ليا المساحه ما يمكنليش نكتبها فيها. دونك هذيك كلاس ابستريت. مي هنايا حيت هنايا ابستريت في دونك دو مانيير براتيك واخا الامتحان كان براتيك. دونك ابستريت ما خصهاش دار كاع. دونك هذه الملاحظه الاولى على هذا الامتحان. هنا لا كلاس ابستريت ايكيبمون سي با ابستريت. علاش؟ حيت عندها واحد ما عندها حتى ميثود ابستريت. دونك هنا غنديرو لا كلاس ايكيبمون. دونك نحلوها بروجي جديد تو سامبلومون نديرو نيو بروجيكت. شنو نسميو هاد البروجي؟ دونك ما تفقدوش الامل، راه كاين في الجافا، راه كاين القيطاج خصكم ما تحفظوا، راه كاين القيطاج فابور في الجافا. دونك جافا ابليكاسيون بيان سور ندير بحال هكا نبداو. دونك شنو عندي هنايا دابا؟ هنا عندي بروجي سميتو ندير اكزامان. دونك ندير اكزامان باش تعرفوا واش قلبوا عليها 2011 فاريون 7. دونك انا عجبني هاد ليكزامان حيت لا بي او ما طويلاش بزاف وفيها ليسونسيال، فيها لي ميثود على لي ليست وفيها ليغيطاج. فينيشيو. دونك هو بروجي تكريا كيما شفتو. انا غنكري لا بروميير كلاس شو سميتها لا كلاس ايكيبمون نيو جافا. دونك نتبع ايكيبمون نجينيريو. دونك كيما كتلاحظوا معايا هنا جينيرات لا كلاس. انا الباكيج يعني الدوسي فين كاين لا كلاس. نبداو بلي زاتريبيو. نرجعو دابا ليكزامان نقراو. كاين كلاس ايكيبمون كاركتيريزي بار سون كود دات داكيزيسيون. باش نكتبو الكود. دونك لو كود شنو هو لو كود؟ هنايا واش بعدا قالوا لي لي غيتر ولا سيتر رجع ما نكونش انا كونستركتور. دونك شنو قال لي بري داشا ايتا بري كي رونفوا. دونك اكسيسور هنا قالوا لي لي زاكسيسور. دونك هنايا كيما كنتلاحظوا اجوتي ان كونستركتور دو بارامتر. دونك ملي قال لي لي زاكسيسور شنو غنديرهم؟ بريفيت. دونك بريفيت شنو غندير؟ بريفيت نبدا بالكود انت كود بوان فيرو. نرجع لتحت عاوتاني نرجع عاوتاني لي برو بريفيت انت كود ايتا. دونك ايتا دونك فاسون كود دات داكيزيسيون. نديرو لا دات داكيزيسيون بريفيت ديت دات اكيزيسيون. اوكي
انا خصني ندخل البيبليوتيك تو سامبلومون انا نهني الوقت ندخل البيبليوتيك كامله ندير امبورت دونك ندخلو لي بيبليوتيك كامل مزيان. نرجعو هنايا شنو قالك داتا هي ايتا اوبيراسيونيل او نو. دونك انا قال لي ايتا اوبيراسيونيل او نو يعني ولا لا. دونك نديرو بولين و بري داشا دوبل بيان سور. دونك انا غندير ايتا بولين اش غندير بريفيت بولين ايتا تو سامبلومون ايتا. دونك انا الايتا عندي شنو بولين اوكي. كنخدم بها سترينغ مي جو بونس نخدمها بولين احسن. دونك فاش يديروا هاد القضيه ديال ولا لا كيبغيو دير بولين بري اجا عاوتاني غنديرو ندير لها بري. دونك بريفيت دونك بريفيت سي اوتوماتيك محتاجش نكتبها. دونك ندير دوبل بري. دونك الا كانت بريفيت ما محتاجش نكتبها مي نتوما في الامتحان كتبوها حيت كاين شي اساسيين قد يكونوا ما عارفينش هاد القضيه. راه كل استاذ كيدير نتوما عارفين لا كوريكسيون على حسب قد ما نطحتي. دونك انا عاوتاني شنو قال لك اجوتي دو كونستركتور دو كود اي ايتا اي دي اكسيسور كونستركتور ا دو بارامتر. هنا قال لك الكونستركتور يكون ا دو بارامتر. ما قالكش الكونستركتور غتعمر فيه لا دات وما قالكش غتعمر فيه لو بري. دونك كودو الايتا غنمشي لهنا غنكري ان كونستركتور جينيري بعدا لي جيتر ولا سيتر تا مطلوبين كما كتلاحظوا انسيرت كود. انا غندير جيتر اي سيتر غندير سيليكت اول ندير بحال هكا جينيري صافي كاين لي جيتر و سيتر خرجوا. كونستركتور شنو غنجينيري ولكن نتوما خصكم تحفظوه تساوش القضيه. كونستركتور خصكم تحفظوا الكود شنو قال لك الكود ونيطا هما هاد الجوج هما اللي غنديرو في كونستركتور. ما غنديرش لي بارامتر كامل. كملوا الميثود تو سترينغ كي renvoie les informations sur l'équipement sous forme d'une chaîne de caractères. قال لك الميثود تو سترينغ كتغونفواي لي زانفورماسيون كاملين. نديرها حتى هي ندير انسيرت كود عاوتاني ميثود تو سترينغ نجينيريها كما كتلاحظوا هنايا لي زانفورماسيون عندي مجينيرين كاملين. هادي طريقه د لافيشاج مسوق ما فرضوش عليا لافيشاج ندير لافيشاج لي بغيت صافي. دونك سالينا لا كلاس ايكيبمون نمشيو لا كلاس اورديناتور. دونك هنايا نسوفغارديو ضروري تسوفغاردي نكريو واحد لا كلاس جديده سميتها اورديناتور. دونك اورديناتور سي اون كلاس كي هيريت دو لا كلاس. دونك هنايا انا غنمشي نقرا عاوتاني بروجي كاين لا كلاس اورديناتور كي هيريت دو لا كلاس ايكيبمون. دونك ملي قالوا لي هيريت نمشي اول حاجه نديرها نزيد واحد اكستانس ايكيبمون. دونك باش درت اكستانس ايكيبمون شنو طرا هنايا. دونك انا عطاني ايرور لا كلاس ايكيبمون سميتها ان مينيسكول ماشي مشكل ايكيبمون. هنايا اورديناتور اسمها اورديناتور ديناتور. اوكي هنا شنو الغلطه اللي قال لي غني فيرتش اورديناتور بوا جافا. اوكي واه السميه درتها مينيسكول. دونك السميه اللي تكون هنا السميه اللي غتكون في الفيشي السميه اللي كتكون عندك. دونك هنايا اد كونستركتور اورديناتور. دونك هنايا عندها علاقه بالاكستانس. دونك هنايا عندها علاقه بالاكستانس. نشوفوا هذه سوبر كود ايتا. اوكي دونك ضروري نسيو لو كونستركتور داكوغ. دونك انا غنشوفوا هاد القضيه نكملوا خدمه. رجعوا هنا كذا الا هو كوم كاركتيرستيك سوبليمونتير اللي زاتريبي بزايدين المارك وطيد لاكرون سي نورمال. اورديناتور شنو هو بالزيد على ماتيريال عادي بالمارك وطيد لاكرون. دونك نكتب لا مارك كتكون ان سترينغ مارك لا طايد ليكرون غتكون مثلا تنقولو 15.5 بوص غتكون دوبل غادي نعمل لي بروف دقه. تعرفوا هنا لا هنايا écrire le constructeur correspondant ainsi que la méthode toString. دونك كيما كتلاحظوا معايا هنايا الكونستركتور اللي عندي اش غندير نحاول ندخل فيه الكونستركتور. دونك لاحظتوا هنا كاين الكود والايطا. علاش؟ حيت الكونستركتور اللي عندي في لاكلاس ايكيبمون فيه الكود وفيه الايطا كيما كتلاحظوا معايا. دونك انا غنزيد لي زاتريبي باش زايده لا كلاس اورديناتور على لا كلاس ايكيبمون. ندير فاصله باش زايده لا كلاس اورديناتور زايده بلا مارك ندير سترينغ مثلا ندير ام اصلا سهل الخدمه على راسي ودوبل تي. دونك هنايا كيما كتلاحظوا معايا زدت لي زاتريبي. دونك هنا لي زاتريبي جوج اللي كانوا في الكونستركتور ديال لا كلاس مي هو جوج جداد. فاش درت سوبر هنا شنو طرا سوبر افوترافي سوبر عيطت لهاد الكونستركتور اللي كاين هنا يعني هاد السطوره بلا ما نعاود نكتبو تو سامبلومون. دونك
اش خصني نعمر دابا؟ نعمر لا مارك، ندير ديس بوان شورتينيشن لا مارك رسوا ام، ندير عاوتاني ديس بوان لا طاي رسوا تي. كيما كتلاحظوا معايا هنايا كرييت لو كونستركتور. دونك انا لا ميثود تو سترينغ اوكي، لا ميثود تو سترينغ كنحاول ندير لا ميثود تو سترينغ. دونك انا غنجينيري لا ميثود تو سترينغ اللي قالوا ليا. دونك هنا في لا جينيراسيون كان غتجينيرا اوتوماتيكمون، انا غنجينيرا ليها السوبر غيخرج اوتوماتيك نورمال. دونك هنايا ما خرج ليا السوبر المارك ولا طاي. دونك انا غنزيد السوبر بلوس، غندير واحد ليسباس باش ما يجيوش لي دوني ملاصقين، وغنعيط لا ميثود تو سترينغ اللي كاينه في انا كلاس سوبر اللي كاينه في لا كلاس مير ديال لا كلاس ايكيبمون. دونك كيما كتلاحظوا معايا هنا سوبر بوان تو سترينغ. شنو هي المشكله؟ نسيت واحد الزائد هنا. دونك صافي كيما كتلاحظوا معايا هنايا عيطنا لا ميثود تو سترينغ اللي كاينه في لا كلاس مير. دونك هاد سوبر بوان تو سترينغ شنو فيها؟ هي هادي اللي هنايا تو سامبلومون، هاد لي زانفورماسيون كاملين. نرجعو دابا عاوتاني نرجع عن لي زانفورماسيون فونكسيون دو كاركتير لي كونستركتور. هنا واش قال لي لي على كوم لا ما كذا ايكل كونس انسي كو سا ميثود جو كي اونفو لي زانفورماسيون. هنا ما قال ليش شنو، ما قال ليش لي زاكسيسور، ما قال ليش لي كيتروسيت. دونك انا واحد القضيه خصكم تعرفوها مهمه نسيت ما درناها في لا كلاس ايكيبمون. شنو هي؟ خصني ديكلار لي زاتريبي شنو بروتيكتد حتى ندير ليريتاج. تعرفوا فاش يكون ليريتاج نخدم ب بروتيكتد. نزل هنا عاوتاني لتحت بروتيكتد، نزل عاوتاني هنا. دونك كلهم خصني ندير لهم بروتيكتد. دونك شتي القضيه راه تري سامبل. نتوما في القسم ما كتبغيوش تقراو، النجاح راه ساهل، نتوما ما كتبغيوش تجبدو، سي تري فاسيل. دونك بروتيكتد بروتيكتد عندي هنا، بروتيكتد عندي هنا، بروتيكتد عندي هنا، بروتيكتد صافي ساو. دونك شو لا كلاس اورديناتور دابا؟ لا كلاس اورديناتور هنا ما قال لي والو، نديرهم بوبليك. انا ما قاليش لي زاكسيسور، ندير لي لي زاتريبي بوبليك نسهل الخدمه. صافي سوفغارديو لي دوني صافي كلشي هو هذاك. دونك لا ميم شوز بور لا كلاس. دونك انا غنشوف لا كلاس طابل كي يريد دو لا كلاس ايكيبمون. الوغ كوم كارتيس لا لونغور لا لارجو عادي الطابله باش تزيدها ليكيبمون هادي الطول والعرض. نقدروا نزيدو حتى ماتيير دو كونستركسيون باغ اكزومبل واش مصنوعه بالحديد من الدجاج من الخشب اكسيتيرا. écrire le constructeur correspondant ainsi que sa méthode to string renvoie les informations sur l'équipement. دونك نفس القضيه كتعاود. دونك باقي حنا دابا في الحموضه. دونك كاين نوفيل كلاس نفس القضيه اسمها طابل انجينيري. دونك ندير هنا واحد الانستانس. دونك انا ما غنعاودش ندير كلشي انا كيبان لي افون. ندير واحد القضيه باش ما نصعبش الخدمه. ندير واحد القضيه تو سامبلومون شت لا كلاس اورديناتور ندير واحد بيشي كوبي كولي باش ما نضيعش الخدمه الوقت. غنديرها بشي كوبي كولي نمشي لا كلاس طابل ندير كونترول في. دونك انا غنبدل نسميها طابل. دونك نفس الخدمه تتعاود. لا ميم شوز طابل. انا طابل ها هو هنايا خصني نبدل لي زاتريبي. دونك انا لي زاتريبي عندي جوج ديال الدوبلاج دوبل نسميهم لونغ قصيره طول والعرض نسميها لارج. دونك هذا غنحيدو. دونك انا كيما كتشوفو بريفي دوبل لونغور فيري. انا شنو ايدونتيفير اكسبكتد لونغ باوي. دونك انا نسمع لونغ. كاين عندي واحد تيب دو دوني سميتو لانغ، ما عنديش الحق نسمي سميات لانغ ولا ايت ولا هادي. دونك داكور متفاهمين. سوبر كود ايطا. دونك 10 بوان. دونك ندير لون reçoit M et 10 points large reçoit T. نبدلها لي تيب داتريبي دوبل. دونك ندير لهم دوبل. كيما كتلاحظوا معايا هنايا ديسبويس مارك. دونك انا ما عنديش الاورديناتور، انا غنبدل ما غنخليش الاورديناتور، انا غندير ليها لونغور. وانا غنبدل غندير هنا عندي اورديناتور هنا عندي طابل. دونك تو سامبلومون نتوما مصايبين 10 بوان هادي بليس مارك. دونك 10 بوان لونغور غندير لانغ. لارجور عاوتاني نفس القضية نفس القصة لارجور بلوس لارج. دونك نبدلو هنايا لي دوني
بلوس سوبر بوان تو ستريك كتبقى. دونك انا عندي شي حاجه شي مشكله لونغور قلنا ما سميناهاش لونغور سمينا بون داكوغ. دونك كيما كتشوفوا الخدمه عندي ساهله هنا الان مازال ما شفنا والو. كريم شيز كي غير دو لا كلاس ايكيبمون دابا عندي هنا لا شيز الوغ كوم لا اون كولور يخير لكم. دونك نفس القصه كتعاود هنايا هادي زايده بالكولور. الكولور شنو هو اللون ديال الكرسي. دونك اللون ديال الكرسي شنو غيكون راكم عارفين غيكون عباره على اللون ديال الكرسي غيكون عباره على شنو دي كاركتير. دونك انا ندير نيو جافا كلاس طابع شيز. دونك ندير هادي شيز دونك غنبدلوها حتى نديروها تبديله. دابا هنا شيز لاتريبي هو الكولور. دونك هنايا بلا بلا. دونك هنا غنشوفو لاتريبي ديال لا شيز هو الكولور. غندير سترينغ سميوها كول. ما فرضوش عليا السميه نسمي سميه ساهله نعاود نبدل شيز. دونك الخدمه جايه من بعد ماشي دابا. دابا باقي هادشي ساهل فاصله سترينغ سي هي لا كولور. دونك سوبر 10 بوان هادي 10 بوان كولور كول سوا سي سالينا الخدمه. دونك سالينا الخدمه على لا كلاس كولور كما كتشوفوا عملنا لا كولور. دونك هنا شنو عندي ندير هنا عاوتاني غنبدلها. دونك انا نجينيري لا ميثود تو سترينغ نعاود نجينيريها ونحني الوقت جينيريها انسيد كود ميثود تو سترينغ صافي جينيريت. انا غنزيد القضيه اللي كنا عارفين شناهي اسباس بلوس دونك بلوس سوبر بوان تو سترينغ اي سي فيني لا كلاس شيز. دونك لا كلاس شيز سي فيني. دونك كيما كتلاحظوا معايا لا كلاس شيز سي فيني. نرجعو هاد الخدمه غتبدا دابا شويه. دونك une entreprise se compose donc انا نمشيو لا كلاس بيرو. une entreprise se compose de plusieurs bureaux. قالك l'entreprise فيها بزاف ديال لي بيرو. يعني l'entreprise اللي درت لا كلاس entreprise يعني خصكم تركزوا غيكون فيها ليست ديال لي بيرو une fiche inventaire établie pour chaque bureau. قالك كل بيرو كتعطي لا فيش انفونتير. شنو فيش انفونتير؟ هي واحد الورقه كتكتب فيها كاع لي زيكيبمون اللي عندك في داك البيرو كراسه طوابل لي زورديناتور اكسيتيرا. ان بيرو اي كاركتيزي بار ان كود ديسكريبسيون ليست ديكيبمون. اش غنمشي انا دابا انا عاوتاني هانتوما راسكم قاصح. دابا هنا غتبدا الخدمه شويه. انا غنكريي واحد لا كلاس سميتها بيرو جينيرال. دونك لا كلاس بيرو هنا ما ديرياش اكستند صح. لا كلاس بيرو شنو كاين قال لك كل بيرو شنو هما لي كاركتيرستيك ديالها. الكود ديسكريبسيون ليست ايكيبمون. دونك الكود هنا واش قالوا لي لي زاكسيسور باش نسهل. انا باغي نسهل الخدمه باش نصعبها. كلاس بيرو الكود وي بوان ياك. هنايا واش قالوا لي لي زاكسيسور هناك لي كونستركتور لا ميثود تو سينكون لي زاكسيسور ما قالوا ليش لي زاكسيسور. اش غندير لي زاتريبيوت تو سامبلومون بوبليك مزيان باش نسهل الخدمه. دونك بوبليك ندير الكود انش مثلا الرقم ديال القسم 6 11 اكسيتيرا. وندير لا ديسكريبسيون اسمها ديسك ريزون. وندير عاوتاني شنو ندير عاوتاني مثلا هنا لا ليست ديال لي زيكيبمون. كيفاش كندير لا ليست كنخدم فيكتور ايكيبمون. دونك ايكيبمون مينيسكول. دونك انا بزاف ديال لي زيكيبمون عندي في البيرو ايكيبمون داكوغ اسمها ال سوا نيو كما عارفين اراي ليست. دوك الفرق بين اراي ليست وليست راكم عارفين. اراي ليست نحط فيها اية حاجه. الليست خصني ضروري نحط فيها حاجه وحده نوع واحد. مثلا هنا الليست غنحط فيها لي زيكيبمون داكوغ. اراي ليست ديال لي زيكيبمون سالينا 16 مدام هنايا. لا مريم سي روندو ا طونجي او بور دال البوراق عاش الملك. دونك نكملو هنايا البولا هاد امبورت جافا بو ايشيل في هادي نديرو عاوتاني هاد جافا بو ايشيل في هادي داكوغ. دونك اش غنديرو دابا عاوتاني هنايا دابا عندي ليستا مزيان. دابا نرجعو نشوفوها هادي تو سامبلومون. Écrire le constructeur ainsi que la méthode tout ça qui renvoie le code et la description ainsi que le nombre d'équipements.
قراو لا كيسيون مزيان. قال لك ما غاش انسي كو لو نومبر ديكيبمون سو فورم شين ديكور. قال لك لا ميثود تو سترينغ ما غاش غونفوييش لي زيكيبمون كاملين. جو ديكور شنو قال لي غاش غونفوي لو نومبر يعني العدد ديالهم. داكوغ فاش غندير انا تو سامبلومون فهاد لا ميثود تو سترينغ غندير بحال هكا. انت لاحظوا معايا دابا بعدا نجينيري الكونستركتور نشوف شنو غيعطيني في الكونستركتور. كونستركتور غنديرهم كاملين في الكونستركتور. انه كونستركتور فين هو هاد الكونستركتور ترى انسير كود هو الكونستركتور. غندير الكونستركتور هنا ما كيخرج لياش والو هنا صافي. نجي ندير الكونستركتور متفاهمين ياك. دابا الا قال لي الكونستركتور نديرو في الليست ماشي انا كنقول لي الليست نديرها في الكونستركتور. غندير واحد الليست نتوما راسكم قاصح. غندير واحد الليست في الكونستركتور وندير لافيكتاسيون حيت اوبجي في الجافا عندي الحق ندير لافيكتاسيون بحال هكا نسميها ال واحد. اش غندير لتحت الا قال لي الليست في الكونستركتور ال رسوا ال واحد. نتوما راسكم قاصح. ناري وحده ذبحات واحد في المحمديه والله. واش شفتها واش عرفتها في الاخبار انا اختي تخرج ليا. طيب الفيديوهات كنلوحهم التلامذ باش يبريباريو. دونك انا كما كتشوفوا كما كتشوفوا هنايا نكملوا. دابا نكمل مزيان انج كود هنايا صافي. الا كان كونستركتور دابا نرجعوا عاوتاني فين غنرجعوا وي غنرجعوه هنايا سو فهم لا ميثود تو سترينغ. مزيان لا ميثود تو شنو قال لي هنا لو نومبر ديكيبمون. مزيان ما قاليش الليست قال لي وشنو لا ميثود تو سترينغ. هنا غنجينيريها عادي. شوف كي غتخرج هي لا جينيريتها عادي عاد غنزيد على شويه الكود. دونك انا غندير لا ميثود تو سترينغ فين ها هي كما كتلاحظوا. شو كي غتخرج يعني انا خرجت لي لا ليست. نورمالمون خصني ندير بوكل ونعيط لا ميثود تو سترينغ ديال كل ايكيبمون اللي بغيت نخدم بهاد القضيه. ما غنديرش انا لا ليست. غندير هنا غنزيد هنا نومبر ايكيبمون العدد ديال لي زيكيبمون شحال عندي من ايكيبمون. ما غنديرش لا ليست. غندير لا ليست بوان شنو بوان سايز اللي كتعطيني شحال كاين من ايكيبمون عندي تو سامبلومون افيش الكود ديسكريبسيون والنومبر ديكيبمون. عقلوا لا ميثود سايز راه ديجا شفناها. دونك نرجعو عاوتاني هنايا لا ميثود تو سترينغ رد البال. السؤال ديما قراو مزيان. هنا عاوتاني قالك اجوتي ميثود اجوتي ايكيبمون كيف ان ايكيبمون اورديناتور طابل او شيز على ليست ديكيبمون. هنا غيخلقوكم اورديناتور طابل او شيز. انا ما سوقيش انا بحال هكا كندير لا ميثود اجوتي. انا غنمشي لا ميثود ندير بوبليك هنا فويد كيعطيكم شي اجوتي ماشي فويد. اجوت اش غناجوتي ايكيبمون اللي هو يا دونك ليكيبمون شنو هو يا غيكون طابله يا غيكون شيز يا غيكون اورديناتور. شو سامبلومون سطر واحد بنادم كيصدع راسو اي بوان اد او سالينا بوان فيرغول. داكوغ هنا عاوتاني لا ميثود اجوتي سالينا كري اون كلاس اكسبسيون. هنا قالك كري لا كلاس اكسبسيون ايكيبمون انيكزيستون اكسبسيون. دونك هنا شنو هي هادي واحد اكسبسيون كتجيري الحاله في ليكيبمون ما كاينش عندي في لا ليست. هادي هي ليكسبسيون من السميه ديالها. باش غنمشي انا غنمشي نكري واحد ليكسبسيون ونكلي نكري ليكسبسيون بحال هكا نيو. هنا جافا اكسبسيون اوردر تخرج لي انا جافا اكسبسيون. هي كتخرج لي سي اون كلاس ما كتخرج لي والو. اش غنسميها ايكيبمون مون انيكزيستون صافي كنفينيشي. صافي كما كتلاحظوا معايا لا كلاس انا خرجات. انا كنزيد واحد ها هو هذا هو الميساج دايرو اللي غيخرج ليا. هذا الميساج هو اللي عندي به غرض ولكن بلاتي واش دار اكس صافي مزيان كلشي. انا كريت لا كلاس هادي خصكم تحفظوا الكود راه ساهل ماهل. دونك داكوغ خصكم تحفظوا هاد دونك نكملوا هنايا. دونك هنا عندي لا ميثود اجوتي درناها. دونك خصني نشوف هنا لا كلاس اكسبسيون كريناها. خصني نشوف واحد لا ميثود سميتها ريشيرشي ايكيبمون. دونك هاد لا ميثود ريشيرشي ايكيبمون كتقلب على ليكيبمون. دونك ديما في لي ميثود ريشيرشي ايكيبمون ميثود دو ريشيرش كتشوف باش غتقلب وشنو غترجع. باش غتقلب وشنو غترجع. دونك لا ميثود ريشيرشي ايكيبمون هنا كي بيرمي دو ريشيرشي ان ايكيبمون بار سون كود. اذا باش غنقلب بالكود.
دونك في الترجيع على حسب غالبا كيقول لك رجع لا بوزيسيون ولا رجع لوبجي. هنايا قال لك كي لو رونفوا كي رونفوا لو رونفوا جاي على من على ليكيبمون. دونك هنا غنرجع لوبجي rechercher un équipement par son code et qui le renvoie. يعني غنرجع لو كود مزيان. et de lever l'exception définie dans la question C. يعني l'exception اللي درنا هنا في la question C منين جايه من هنا. دونك فين غتخدم هادي؟ غتخدم هنايا في لا كيسيون دي سي نيكزيست با دون لا ليست. يعني هنا هاد ليكسيبسيون غنعيط ليها الا ما لقيتوش. كيفاش غنعرف راسي ما لقيتوش؟ لا ريشيرش كيما كتعرفوا. دونك نكتبوا لا ميثود بشويه علينا. دونك انا نمشيو لا كلاس. فين غنكتب لا ميثود؟ في لا كلاس بيرو. دونك غنمشي لا كلاس بيرو. دونك شنو غنغوتورني هنا؟ بوبليك. اول حاجه شنو غنغوتورني؟ équipement. Donc on va retourner un équipement. مزيان نسميها ريشيرشي باش غنقلب بالكود انت سي واحد الكود باش غنقلب. دونك انا ضروري ريشيرش ترتيبها. دونك انا ملي غنقلب دونك انا باش غنقلب بالكود وغنرجع ليكيبمون. دونك غنديكلاري واحد ليكيبمون او نسمي او نعطيه نهار مزيان. دابا اش غندير انا فين كاينين لي زيكيبمون عندي؟ كاينين عندي في الليست. دونك غندير لا بوكل هنا فاش يقول لي رجع ليا لوبجي كندير اون بوكل باش كنديرها بالبوكل اوبجي دو بوين ال. كاع لي زوبجي كاينين في لا ليست. فوقاش انا لوبجي غتسمى لقيتو. دونك انا غنشوف الا باش كنقلب انا بالكود اللي عندي اون بارامتر. هذا الكود اللي هو سي الا كان ليكيبمون او الكود ديالو. دونك الكود سي بريفي. غندير او بوين جيت كود بما انه اونتيي غنقارن بايغال ما غنقارنش بايكوالز حيت اونتي. اش غندير هنا؟ او ريسوا او هو ليكيبمون اللي غنروتورني هو هذا. هو ليكيبمون اللي كاين وسط الليستا. هنا اش غندير؟ ريتورن او دابا الا بقى نال صافي دير شنو؟ صافي دير انني ما لقيتوش ياك. هنا اش غندير دابا؟ اف. هنا غنزيد واحد تراوز وغنزيد واحد الاف. تراوز شنو؟ ليكسيبسيون اللي كرينا هنا شو سميتها؟ ايكيبمون انيكزيستون. دونك هنا غنعيط ليكسيبسيون. غنقول حيت هاد لا ميثود كنخدم فيها هاد ليرور. دابا الا ما لقيتوش هنا فوقاش غنعيط ليكسيبسيون هنا؟ اف او كيساوي نال. الا بقى كيساوي نال صافي دير راه ما لقيتوش. ولا ما لقيتوش غنعيط لمن؟ غنعيط ليكسيبسيون اللي سميتها كوا؟ سميتها نقول لها بحال هكا ايكيبمون انيكزيستون. دونك انا كنعيط ليكسيبسيون اللي كتجيري لينيكزيستونس ديال ليكيبمون. مزيان. دابا صافي كندير بوين فيغول. دونك هنا اللي منعيط تريونيو. انا دابا هاد التريونيو شنو هي الكونستركتور اللي كاين في هنايا. ها هو هذا هي التريونيو. دونك نرجعو دابا لا كلاس بيرو. مزيان صافي مزيان. دابا ريشيرشي شفتو هنايا ريشيرشي كيفاش خدمت عليها. هنا قال لك اجوتي اون ميثود فيش انفونتير. تشوفوا فيش انفونتير كتخلعوا. فيش انفونتير راه السميه اللي كتخلع كيافيش لا ليست دي زيكيبمون. مزيان. دونك غندير واحد لا ميثود سميتها. دونك هاد الميثود راه بحال افيشي بوبليك. دونك افيشي شنو غيكون لو تيب ديالها؟ فويد ليست انفونتير ياك. اش غنافيشي فهاد لا ميثود؟ غنافيشي لي زيكيبمون. دونك باش افيشي لي زيكيبمون غندير اون بوكل على لي زيكيبمون اللي عندي في لا ليست فور ايكيبمون او دو بوين ال. شكون هي هذا؟ اش غندير هنايا؟ غنقول لك غنافيشي. واش شنو غندير هنا؟ غنافيشي غندير واحد اس او بي هنايا سيستم بوين اوت بوين برينتيلين سيستم باش نقاد شويه لافيشاج. مزيان تقاد شويه لافيشاج بوين برينتيلين برينتيلين ياك. ما غنافيشيش الليسته بحال هكا. كاين اللي غيديرها سيستم بوين اوت ال في سطر واحد. لا بغي نافيشي لي زانفورماسيون انا ما غيعطينيش لافيشاج غيعطيني لادريس. دونك انا اش غندير؟ ندير واحد بيتي ميساج ليست دي زيكيبمون. هنا غندير
ان بوتي ميساج باش يجي داكشي لوجيك. ما ننساش انا واحد لاقالي اش باغي نافيشي لي زيكيبمون كاملين اللي عندي في البيرو. وراك الا مشينا لا كلاس ايكيبمون اش عندنا هنا؟ عندنا واحد لا ميثود سميتها تو سترينغ. هاد تو سترينغ هي باش غنافيشي، يعني كل ايكيبمون عنده تو سترينغ. يعني انا شنو غندير؟ غنافيشي لي زيكيب كل ايكيبمون عندي في لا ليست باش كنافيشي برينتيلين لا ميثود تو سترينغ تو سامبلومون. شكون اللي غنافيشي؟ واللي هو ليكيبمون بوين هنا لا ميثود تو سترينغ سالينا افيشينا كاع لي زيكيبمون، درنا بوكل على لي زيكيبمون اللي عيطنا لا ميثود تو سترينغ. دونك بنادم راسو قاصح كاين اللي ما غيفهمش هادي. هنا عاوتاني قال لك اجوتي اون ميثود سوبريمي ايكيبمون كي بيرمي دو سوبريمي ان ايكيبمون بار سو كود. هنا عاوتاني كون بغاو يصعبوا السؤال اش غيقول لك؟ انا غيقول لك عيط لي ليكسيبسيون ايكيبمون انيكزيستون اكسيبسيون. علاش؟ حيت ما يمكنليش نسوبريمي شي حاجه ما كايناش كما كتلاحظوا معايا. دونك انا لاحظت لا كلاس اونتربريز فيها بزاف د البيروات وكل بيرو فيه بزاف د الماتيريال، بحال عندك ليست وسط ليست وسط ليست، بحال عندك ليست وسط ليست. داكوغ هنا الفرق ماش كاين. دونك هنايا كيما لاحظتوا لا ميثود سوبريمي ايكيبمون بار سون كود. دونك انا سوبريمي اش غندير باش دونك هنايا خصني نقرا السؤال مزيان. باش غنسوبريمي انا؟ غنسوبريمي بالكود ياك. دونك الا كنت غنسوبريمي نسميها سوبريمي. دونك غنسوبريمي بالكود غنديرو اون بارامتر واحد لونتي سي غنديرو اون بارامتر مزيان. دابا باش نسوبريمي غنسوبريمي انا بالكود، ولكن انا شوف لي سوبريسيون شحال عندي من طريقه. الجافا كتسمح لي باش نسوبريمي يا بالغوبجي يا بالبوزيسيون. نخدم انا مثلا على البوزيسيون انت بوز رسوا ناقص واحد. شنو هي ناقص واحد؟ ناقص واحد هي الا ما لقيتوش دونك ندير هنا لا بوكل ديال الاي. كاين جوج كاين بزاف ديال الطرق باش نباركوري اي reçoit 0 point virgule i inférieur strictement l point size. دونك انا كنباركوري الليستا بالان. يمكن لي نباركوريها بالاوبجي اللي درت بحال اللي درت انا الفوق بحال هادي. دونك انا شنو غنقارن هنا؟ انا كنجبد لا بوزيسيون، ولكن باش كنقلب بالكود غندير اف ال هي لا ليست بوين حيت انا عندي بوزيسيون خصني ندير get دو اي. دونك get دو اي شنو هي ال بوين get دو اي؟ بحال تي دو اي ديال لي طابلو. انا في لي ليست ما كنديرش ال كروشي اي. بوين شنو؟ بوين جيت كود الا كان كيساوي شنو؟ سي الكود اللي كاين اون بارامتر اللي هو هذا. فهاد الحاله اش غندير؟ بوز. دونك احسن حاجه عمرك ما تسوبريمي وسط البوكل شي تخرج. سي موفي انك تسوبريمي وسط البوكل. غندير ال بوين غنتسنى لا ميثود ريموف اول كنسوبريمي كلشي. ريبليس اول كنرومبلاسي لا ليست بليست اخرى اون ليست دو فالور. داكوغ ريموف هنا كان بلا بوزيسيون وهنا بلا اوبجي. هنا غنسوبريمي انا بلا بوزيسيون. دونك لا بوزيسيون عندي هي بوز. داكوغ تو سامبلومون. دونك هو اوتوماتيكمون الا بوز كانت كتساوي ناقص واحد ما غيسوبريمي ما والو. داكوغ دونك صافي سالينا. دونك هنايا نقد باش ما يخرج لياش لي زيرو نزيد واحد الاف هنا اف بوز تخالف ناقص واحد. ندير ليه بوست وخلي ناقص واحد باش ما يخرجولياش الحمر لتحت. داكوغ نيفيتي لي بوغ انا كاع مزيان. دابا اش غندير انا؟ دابا درنا سوبريمي ايكيبمون سالينا لا ميثود سوبريمي ايكيبمون نهبطو لا كلاس اونتربريز. دونك هنايا راه فيها اون بوتيت ريفيزيون. دونك ما كان دونك هنايا انا كنعتبر هاد ليكزامان اون بوتيت ريفيزيون في البي او او بيان سور في الايفينمونسيون كاينه شويه الخدمه اون ريفيزيون ديال لو كور. C'est une révision des locaux. Créer une classe entreprise qui se caractérise nom, adresse, téléphone, liste de bureau. Donc, عاوتاني شنو غادي ندير؟ La classe entreprise qui renvoie le nom de l'homme. Donc, هنا نفس القضية غنمشي غنكري كلاس جديدة شنو سميتها؟ Donc, Java class سميها entreprise. Entreprise. نجينيريو لا كلاس. Donc, هاد لا كلاس entreprise شنو فيها؟ فيها لو نون السميه ديال الشركه. نرجعو تاني لو نون لادريس تليفون ليست دو بيرو. لادريس ناخدهم ادير تليفون سميها تاتي ناخد سترينغ ناخدها نال
لي ليست ديال لي زونتربريز. كيفاش كندير لي ليست ديال لي زونتربريز؟ ليست ديال لي بيرو، ديزولي، ليست ديال لي بيرو. انا غندير لها بحال هكا ال، نسميها ال ماشي مشكله، نسميها ال بي مثلا باش ما تخربق ليكمش مع الليست اخرى. نيو اراي ليست ديال اش؟ ديال البيرو. عندك البيرو صافي مزيان. انايا البيرو لا كلاس بيرو، دونك انا لا كلاس بيرو مينيسكول. اوكي انا غندخل لي بيبيوتيك. دونك انا نهني الوقت ندير امبورت جافا بوان utile بوان مجموع بوان داكوغ. دابا هنايا صافي سي اوكي. انا عندي لي زاتريبيو كاملين. قال لك جينيري واحد الكونستركتور. هنا رد البال شنو قال لي في الكونستركتور؟ sa méthode une liste écrire ainsi que la méthode tu sais qu'on envoie le nom. donc tu sais شنو قال لي le nom entreprise nombre de bureau. ما قاليش لي بيرو، قال لي non nombre de bureau. مزيان كي غندير ليها انا هنايا نجينيري بعدا لي كونستركتور ما نضيعش فيهم الوقت. سيت كود كونستركتور. دونك كونستركتور نسيليكسيوني هادو كاملين جينيري مزيان. لا ميثود تو سترينغ. دونك هنا غندير انسيرت كود. عاوتاني شنو غنجينيري لا ميثود تو سترينغ عاديه. دونك هنا الليستا لا نخلي الليستا اوكي. هنا التليفون لادريس ما مطلوبينش مني جينيري. هنا دابا شنو غندير؟ هنا ما غنديرش الليستا بلس ال بي بلس، غندير بلس نومبر بيرو، عدد البيروات. شكون هو عدد البيروات؟ ال بي بوان شنو؟ بوان سايز كيما درنا من قبيله. بوان سايز تو سامبل. دونك لاحظتوا معايا هنايا هنا ليكزامان سي با ديفيسيل كان سوفغارد. رجعوا دابا لي ميثود. اجوتي اون ميثود اجوتي بيرو كي بيرمي داجوتي ان بيرو ا لا ليست. هنايا في لي كيسيون الاخرين غنخدم لا كلاس بيرو. لي ميثود اللي خدمت في لا كلاس بيرو غنخدمهم في لا كلاس ايكيبمون. مزيان دابا اش غندير؟ ميثود اجوتي بيرو كي بيرمي داجوتي ان بيرو ا لا ليست. هادي معطيه فابور وبنادم في لو اف ام ما جاوبلياش عليها مقاده. بوبليك فويد اجوتي. اش غناجوتي؟ بيرو. ندير بيرو بي. هنا كاين اللي كيبقى يدير ليا سيستم اوت سكانر برينت اف سكانر تيبدا يدخل لي زان. لا كنجاوب نيشان ما كنبقاش ندخل لي زانفورماسيون ديال البيرو واحد بواحد. صافي كلشي مزيان. اجوتيت البيرو. رجعوا دابا عاوتاني لهنا. ajouter une méthode rechercher équipement qui permet de rechercher un équipement par son code. donc باش غنقلب على l'équipement. هنايا سؤال زوين. دونك افوت رافي هنا عندي لونتربريز فيها بزاف البيروات وقال لي هنا غنقلب على ليكيبمون اللي كاين في لونتربريز. ولكن ما نساوش واحد لا ميثود عندنا ريشيرش ايكيبمون فين كاينه في لا كلاس بيرو qui permet de rechercher un équipement par son code dans tous les bureaux de la liste et qui le renvoie et lever une exception définie dans laquelle s'il n'existe pas. هذه كيسيون زوينه. دونك غنقلب على واحد ليكيبون. كيفاش غندير لها؟ شوفوا كيفاش غندير لها. دونك بوبليك لا ميثود كتريتورني ايكيبمون ياك. ريشيرشي اش غنريشيرشي؟ غنريشيرشي ليكيبمون باش بالكود انت سي مزيان. ولكن ما نساوش حنا راه ما كاينينش في لا كلاس بيرو، حنا راه كاينين في لا كلاس اونتربريز وكل بيرو فيه بزاف ديال لي زيكيبمون. حنا كل اونتربريز فيها بزاف ديال لي بيرو وكل بيرو فيها بزاف ديال لي زونتربريز. انا غنباركوري فور بيرو بي دو بوين شنو ال بي، يعني غندوز على البيروات كاملين غنحل لا كولا. دابا اش غندير هنا؟ هنا بعدا غندير واحد القضيه. غنديكلاري غندير ايكيبمون او ريسوا مال. الا ما لقيتوش سيتادير مال. هنا شنو عندي؟ فور بيرو بي ريسوا. انا غنخدم لا ميثود ريشيرشي اللي كاينه في بيرو حيت يمكن لي نقلب على ايكيبمون في بيرو درناها في لا كلاس بيرو. اش غندير؟ اوكي غندير لافيكتاسيون هنايا. خصني نشوف بعدا واش كاينه ولا ما كايناش. هنا اش غندير؟ اوكي هنايا غندير اف بي البيرو بي بوان ابليكي لي لا ميثود ريشيرشي. فين هي لا ميثود ريشيرشي؟ هنا هي. دابا هنا الا كانت كتساوي تخالف مال عاد عندي غرض بها. يعني راه كاين عندي ليكيبون اللي كنقلب عليه راه كاين في هذا البيرو فلان. دونك انا شنو قال لي؟ ان ريبورتات اكسبسيون. دونك انا ضروري نخدم ليكسبسيون. غندير براوز
تراو شو السميه ديال ليكسيبسيون، نمشي لهنا كلاس اكسيبسيون، شو السميه ديالها. دونك كيما كتلاحظوا هنايا كابي. دونك هنا غنمشيو لاكلاس، هنا غندير تراوز حيت انا عيطت على اون ميثود ضروري خصني نعيط ليكسيبسيون باش خدامه. الا كانت غوشيرسي سيت وخليف مال، يعني راه ليكيبمون ديالي راه كاين في هاد البيرو بي، ياك ليكيبمون ديالي راه كاين في هاد البيرو بي مزيان. وشكون هو لا ميثود بي بوين ريشيرشي سي. علاش غندير او ريسوا شنو بي بوين ريشيرشي سي، حيت لا ميثود ريشيرشي كتغوتورني اوبجي، كتغوتورني ليكيبمون كامل. غنحطوه هنا باست. دونك لاحظتوا معايا دابا او كانت مال. الا لقيت البيرو، الا لقيت ليكيبمون ديالي في شي بيرو كنعمرو. اش غندير انا؟ اش غنريتورني؟ اش طالبين مني؟ ريتورني ليكيبمون ديال ريتورن او، ياك هذا باش او ديما كاين. ولكن خصني نعيط لواحد ليكسيبسيون. فوقاش الا كانت او كتساوي نون، غندير لها كوبي كولي من كلاس بيرو، نفس الخدمه. كلاس بيرو، شنو لا كلاس بيرو؟ فين هي لا كلاس بيرو؟ ها هي ريشيرشي، غندير لها كوبي كولي. هي هادي غندير لها كوبي كولي. داكوغ نفس الميساج اف او كتساوي نال، ندير هنا واحد كوبي تريو نيو ايكيبمون ان اكزيستون. دونك هاد لا ميثود ريشيرشي بحال ريشيرشي اللي كاينه في بيرو. هو هنا خاصني نقلب في كل بيرو. عندي بزاف د البيروات، ها هما عندي بزاف د البيروات. الا لقيتها كاينه في شي بيرو كنعمر، الا ما لقيتهاش ما عنديش غرض بها. داكوغ هادشي اللي كاين. دونك كما كتلاحظوا معايا لا ميثود هادي اول سؤال اللي هو ملخبط شويه. Donc on a ajouté une méthode de localisation qui recherche un équipement par code et affiche la description de son bureau d'affectation. مزيان. انا قال لك شنو غنافيشي باش غنقلب بالكود، وشنو ما قالكش غنغوتورني افيشي. يعني سي اون ميثود فويد سميتها. يعني علاش كتصلاحظ لا ميثود لوكاليزاسيون؟ كتبغي واحد خدام من البيرو مثلا المدير بغى يعرف واحد بيسي ديال ولا بان ديال ولا ما عرفت شنو، واحد لامبريمونط في اين بيرو كاينه، كيطابيها الكود ديال لامبريمونط كتخرج ليه الرقم ديال البيرو فين كاينه. دونك غندير هنا بوبليك. لا ميثود ما غاتغوتورني والو حيت قال لي كتافيشي لوكاليزاسيون، ولكن اش كتافيشي؟ ما قاليش كتافيشي كلشي، قال لي كتافيشي على ديسكريبسيون. باش غنقلب بالكود غنافيشي ديسكريبسيون ديال البيرو فين كاين ليكيبمون. مزيان اوكي. دونك هنا غنرجع هنا لافيشاج. دونك هنا عاوتاني يقدر يكون عندنا ايرور. علاش يقدر يكون عندنا ايرور؟ باسكو ليكيبمون قد ما يكونش كاع. هنا ما طلبوش مني نجري الايرور، ما نزيدش من دماغي. فيش لا ديسكريبسيون بيرو دافيكتاسيون. انا اش غنخدم عاوتاني افوترافي؟ غنخدم لا كلاس هادي اللي غنخدم ريشيرشي، حيت هادي كتعطي كتروتورني ليا ليكيبمون. داكوغ ولكن هنا ما كتروتورني لياش البيرو، كتروتورني ليا ليكيبمون. دونك هادي ما صادقاش عندي، انا باغي البيرو. داكوغ دونك اش غندير؟ شو سامبلومون غنعاود هاد لا بوكل، ولكن على ما غنخدمها ما غنديرش، غندير بيرو او حيت عندي غرض هنا شنو لا ميثود شنو كترجع ليا؟ كترجع ليا البيرو، الديسكريبسيون ديال البيرو. هنا ما غنديرش، هنا غندير او ريسوا البيرو كامل. الا لقيتو كاين، الا لقيت ليكيبمون ديالي او ريسوا البيرو. مزيان داكوغ. انا غنزيد تراوز، ضروري نزيد ليكسيبسيون حيت دونك ضروري نزيد ليكسيبسيون حيت كنخدم لا ميثود ريشيرشي. داكوغ هنا الا كانت ريشيرشي تخالف مع او ريسوا بي، يعني الاو هو البيرو اللي عندي به غرض. اش غندير هنا؟ غنافيشي لا ديسكريبسيون ديالو. هنا نقدر نزيد اف او تخالف مال. دونك هنا لا بوكل سالات اف او تخالف مال. اش غندير انا الا كانت او تخالف مال؟ غنافيشي ديسكريبسيون ديال البيرو. شكون هي الديسكريبسيون ديال البيرو؟ سيست البيرو هو او، البيرو اللي قلبت عليه هو او. سيستم بوان اوت بوان برينتلن او بوان لا. هنا ما ديسك ما غنديرش لا ميثود تو سترينغ، قال لي الديسكريبسيون. صافي سالات لا ميثود. هنا نقدر نزيد واحد تراوز الا بغيت. اف او تساوي نال تراو، هذا غادي نزيدها حتى دابا. ها اف او تساوي نال نزيدها هنا حتى هي. داكوغ ليكيبمون راه ما كاينش. مزيان
دونك انا السميه كتخلع لوكاليزاسيون. اجوتي اون ميثود ترانسفيري ايكيبمون qui permet de transférer un équipement d'un bureau à un autre. يعني كتشد ايكيبمون كدير من بيرو لبيرو واحد اخر. مزيان. تو سامبلومون اش غندير هنايا؟ هنا ما فيها شويه تفكير. لا ميثود شنو غيكون عندي فيها بعدا؟ public void ترانسفيري. شنو هما لي بارامتر؟ البيرو ايميتور يعني البيرو اللي غيخرج منه الماتيريال. بيرو ريسيبتور يعني البيرو اللي غيجي عنده الماتيريال. زائد شنو؟ نزيد ندير هكا شويه. شنو هما لي بارامتر؟ الماتيريال ايكيبمون دونك عندي كلشي في لا ميثود. عندي ليكيبمون البيرو اللي غيجي ليه والبيرو. شنو غندير؟ تو سامبلومون شنو غندير دابا؟ البيرو فين غيجي عنده ليكيبمون اش غيدار؟ ليكيبمون غيتزاد في لي زيكيبمون ديالو اللي هو الريسيبتور. غنسوبريميه بعدا من ليميتور. كيفاش غندير؟ ايميتور غنعيط لا ميثود شنو؟ ايميتور بوين. عندي واحد لا ميثود سوبريمي فين نكتب ها هي سوبريمي. غنسوبريمي باش بالكود يعني خصني ندير او بوين جيت كود. هنا سوبريميت ليكيبمون من البيرو الاول. ولكن البيرو الثاني شنو غندير ليه؟ ريسيبتور بوين لا ميثود اجوتي. نقدر ندير تا ادنيشن اجوتي ايكيبمون. هادي هي لا ميثود. تو سامبلومون سوبريميتو واحد البيرو اجوتيتو في بيرو اخر. بنادم كيتخلع نهار الامتحان. دونك انا كيما لاحظتوا لابيو قريبه تسالي. غندير لكم ليفينيمونسيال تا هو ما تخافوش. ليفينيمونسيال خصني الوقت فين نطراسي الانترفاس. هنا غنحاول نزيد واحد الكومبو بوكس في الكاتيجوري. هنا بغيت نزيد حتى لي غاديو بوطون مي بلا ما نبقى نزيد نخدم امتحان كما هو. باقي عندي دونك غنحاول نزيد معاكم جوج امتحانات اخرين الله يجعل البركه. دونك غنحاول نزيد معاكم جوج وحدين اخرين. دونك هذا و دي فاريونت وحدين اخرين غنحاول نزيدها معاكم الله يجعل البركه. وحتى اللي مازال ما بريبارا راه الجافرا كما كتشوفوا راه تقدر تفهمها بسهوله. نتوما راسكم قاصح. دونك انا نرجع هنايا لا ميثود اكسبورتي. sauvegarder les données de l'application dans un fichier. واخا هنا قال لي واش بينير ولا تكست؟ ما قال لي لا بينير لا تكست. غندير بينير حيت هي اللي كنخدمو بزاف. ثاني حاجه حداو في القضيه ديال السوفغارد. واش كيقول لك تسوفغاردي ليست كامله ولا تسوفغاردي اون بارتي؟ بعد المرات كيقول لك سوفغاردي لي بيرو كيون بلا بلا شي حاجه لو نومبر ديكيبمون انفيريور. تعطيك بعض المرات كونديسيون. هنا قال لك سوفغارديهم كاملين. شنو هما لي زانفورماسيون دوني د لابليكاسيون؟ هما لي بيرو. الا سوفغارديت لي بيرو راه وسط لي بيرو شنو كاين؟ لي زيكيبمون. دونك تو سامبلومون واش غندير انا هنايا؟ غندير سيرياليزاسيون بينير. باش ندير سيرياليزاسيون بينير او نيفو براتيك خصني ضروري نمشي هاد لا كلاس اللي غنسوفغاردي لا كلاس بيرو. غنزيد فيها هنايا امبليمنت واحد الانترفاس سميتو سيرياليزيبل. داكوغ ندخل لا بيبيوتيك. داكوغ ضروري السيرياليزاسيون ندير لها سيرياليزيبل. غنمشي دابا لا كلاس انتربريز. اوكي لا ميثود ترانسفيري public void ترانسفيري. يلا ما ديرولياش بحال هذا. ترانسفيري هي سوفغاردي هي اكسبورتي هي. دونك واحد جاي عندي كيقول لي استاذ ما خدمتيش معنا هادي وراه السميه خص تزيد من دماغك شويه. وانتوما بعض المرات راه كطلعوا مصائب. بعض المرات سطوله. بعض المرات خدام زيد من دماغك شويه. واحد جاي عندي كيقول لي انا ميثود عاد شنو هي هذيك لا ميثود اونغيستري ولا بي اونغيستري هي سوفغاردي هي هادي بينا. دونك ترانسفيري سترينغ اس. دونك انا ترانسفيري ياك اسمه اكسبورتي. ديزولي اكسبورتي اسمه اكسبورتي. دونك دابا بحال اكسبورتي بحال اونغيستري بحال سوفغاردي اكسيتيرا. دونك اكسبورتي شنو اكسبورت؟ هاد سترينغ شكون يقول لي هاد سترينغ شنو هو؟ هاد سترينغ هو النون ديال الفيشي. نديرها نون تيري فيشي. هذا هو سميت الفيشي فين غنكسبورتي. دابا دونك تو سامبلومون واش غندير في هاد لا ميثود؟ هنا بعدا لي فيشي ضروري ندير تراوز السميه ديال ليكسيبسيون ديال الفيشي سميتها ايو اكسيبسيون. دونك سميتها ايو اكسيبسيون. هادي اللي كتجيري لي فيشي. داكوغ
هنايا ايو جو بونس اي مينيسكول ايو اكسبسيون ولا بجوج هما مينيسكول ايو اكسبسيون دونك نسيت عليها اكزاكتومون كيف كتكتب ديرو اكسبسيون صافي داكوغ. دونك انا كيفاش غنسوفغاردي اش كنحتاج راكم عارفين غنمشي انا غنكوبي كولي واحد البروجي مبقاش نضيع الوقت مع هادي نمشي مثلا لاكلاس تيست راه فيها السوفغارد في الفيشي نمشي نشوفو هنا السوفغارد في الفيشي فين هي السوفغارد فين هي السوفغارد السوفغارد مبقاش نضيعلو هادا. دونك غنعاودش نكتبها كاملة انايا فايل اوتبوت ستريم اوبجيكت ابتوت ها هي هادي اللي كتحفظ كوبي نرجعو للبروجي ديالنا اللي هو هذا اللي هو بيرو لا اللي هو ايكيبمون اللي هو انتربريز نديرو هنا نضربو الفيل اوكي انا لي دوني عندي غلطة عادية هنا شو سماوها ايل اكسبسيون شو سماوها اف سي 6 فايل هنا ما تكوبياش واحد الاف فايل اوتبوت ستريم نيو ما هنايا شكون هو هاد سميت الفيشي راه عندي في البارامتر هنا واش غندير نو تيري فيشي تو سامبلومون راه عندي في البارامتر اوبجيكت اوتبوت ستريم هو باش غنكتب في الفيشي رايت شنو هنا شنو هي لا ليست اللي عندي فيها كلشي هي ال بي هي لا ليست ديال لي بيرو يلا نكتب تو سامبلومون كما كتلاحظوا رايت اون ليست كامله في دقه واحده سالينا نسوفغارديو البروجي دونك سالينا كما كتلاحظوا معايا هنا سالينا شنو سميتها بروغراماسيون اورينتي اوبجي كيما كتلاحظوا معايا هنا ليفينمونسيال اللي غندير لكم في الفيديو الجاي انا خادمين على واحد لاكلاس برودوي هنا لي بوطون نافيغاسيون بريسيدون سويفون هنا ضروري يدولك لي بوطون اجوتي نوفو اجوتي ضروري في الخدمه والبوطون سوبريمي والبوطون افيشي في الجي تيبل هنايا وانا عاوتاني شي حاجه في الجي تيبل دونك كاينه الخدمه على الجي تيبل انا غنزيد شويه ديبارتي ما عندي باش نشوفوا الخدمه على الجي تيبل غنزيد جوج اخرين دوز اكزام دو باساج اخرين الله يجعل البركه اللي ما بغاش يخدم راه ما بغاش يخدم دونك